ولم يزل حبل هذا الود متصلا بين الحضارم والأشياخ في بلدي. وكم أتى الأزهر المعمور من جبل من آل علوي ذوي الأمجاد والسند، حتى تشابك إسناد لهم بهج بالأزهريين أهل العلم والرشد، من كل بحر حوى العرفان ذي نسب في العارفين عريق بالنفوس فدي، من كل بحر جليل وارث سند وكوكب في سماء العلم متقد. وفي حمى الأزهر المعمور كم نبعت عيون علم جرت بالسلسل البرد، من الأئمة أهل الإرث قد سطعت أنوارهم ورووا بالعلم كل صدي، واليوم نرجو من المنان يدرجنا في مسلك السادة الأبرار ذي السدد، فهم شيوخي وأحبابي وهم أملي، هم رأس مالي على يدهم شددت يدي.